مشاهدينا الكرام، مستمرين معاكم ومسابقة شاعر العراق، ويتفضل علي الكناني اللي يحمل تسلسل 349. يلا، السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام يا أهلا. شلونك ابو حسين؟ شلونك استاذ؟ الحمد لله. صحتك؟ خير ان شاء الله. قصيدتك قدامي، بس هواي مودينا ابيات، يعني ذني كل راح تاخذ مكان ثلاث شعراء لو اربعة. لا، 10 ابيات استاذ. لا، ادري انت من تحسبهن ابيات، بس انت كاتب، انا خاف اقول الوزن، خاف يسألك بيش، يعني كاتب ميمر مقطوعات. مجنس. إيه. بالضبط. ميمر مجنس يعني. 10 جناسات. يعني 40 في ثلاثة شطر. في أربعة. 40 شطر. 40. يعني ايش تقدر تختصر منها اختصر، ان على مود الوقت مال الحلقة. استاذ، ما اقدر لان هي موضوع، يعني هي اذا يعني راح تاخذ- مقبولة، اذا راح تاخذ- مقبولة راح يعني تاخذ اقدر. مكان شاعر انت او شاعر. انا اذا يسمح لي ابو شمس، ممكن من هاي الفرصة خلي يقرا. يلا نسمع. ان شاء الله. بالبداية اربع ابيات استاذ الى الحشد المدني. ما فوق. لا. صار 44. أربعة فوق. يعني مو مطلوبه مني. الأربعة، عوف الأربعة. نعوف الاربع ابيات. لا، أنت ان شاء كاتب الله. أربعة. استاذ، بس العفو، انا سالت يعني انه المجنس كل جناس يعتبر بيت، ف10 أنا جناسات. أعرف، ولا- حبيت ادخل بلون يعني مميز. الزهيري يعني بيت والزهيري بيت. علي. بالضبط. الزهير كم شطر؟ شلون؟ سبعة استاذ. سبعة، يعني هسه يجي واحد وراك من احنا نجيزها لك، لا تسمح لي. بالضبط. جزناك هسه احنا، يجي وراك يقول ليش علي شلوب الكناني جزتوا له ان يقرا ميمر مجنس 10 ابيات، انا اقرا 10 زهيريات، الزهير سبعة، ضيف بضربها ب10 ايش قد؟ هسه أجي يعني. يعني 70، يعني 70. حكينا 44. يعني 70. استاذ، انا سالتك اذا تتذكر قبل صح، فترة، قلت وقته. مسموح به المجنس. هسه هو عنده 44 وراح تحكي لنا مال 44. هسه احنا هذا الوقت كان سمعنا. ان شاء الله. ثلاثة. القصيدة ان شاء الله يعني لسه راح ما نختار. اخذكم من خلالها سفره الى اهوار ميسان. خلينا نسمع. إيه. عن معبرشي، يقول: واقف عند هويريه بلم صغير، واقف بالهور عاين على السلف، ربعي يعاينون على وحده، فدرت وجهي، من درت وجهه وعين امس شافتها، علت العجز منها الخلق شافتها، صفت يمها وحركت شفتها، ما وصل طوفتهن سمعنا تعثر، جابت الشيل امها واجت شيلتها، طابق وصروا يطبق شيلتها، الوجه قمره وليل كان شيلتها، من قربت لينا المغرب حدر، وصلت المعبر نزلت طابقها، عنبر يفوح من الطبق طابقها، شافت هويريت بجرف طابقها، من حسن حظ وياي رادت تعبر، ركبت ركبت وصاحوا ربع يا عبرتنا، إلنا السرحنا بيابخت عبرتنا، روحوا بعد بالك تصل عبرتنا، بس ترجع براسك مراد نكسر، ركبت لما تعباها وعلى الطبق شمرتها، بنت المعيد مبينة من شمرتها، هو يريت عنده من الجرف شمرتها على الغمقه، وتمنيت مردي يكسر، سيسنا وهو يريد تمشي براحة، كل ما تصد لي مني تاخذ راحة، ديرة وجهها علي ديرة راحة، تطحني وعلى البردة ظلت طشر، ادفع ودي من الخجل بردانه، من نعرقي حسني الهدم بردانه، تمنيت بالهور انقلب بردانه، وبحجة الريح بحضنها تكسر، صاحت علي شبيك تتورج لي، من راسي تتمعن وصلت الرجلي، من تروح 70,000 فدوى لرجلي، الواقف بهالحر عالجرف يتنطر، معرسة طلعت من فلك طراها، الماخذها ما ظن بالسلف طراها، راحت نزلت وبهويريت ظل طرواها، وعليها حتى المرد ظل يتحسر، راحت وحس روح انكسر خاطرها، وخطرت ببالي ما كنت خاطرها، لا بيها جيه وانطر لخاطرها، ولا بي عارج حتى رد للمعبر، لا بي عارج حتى رد للمعبر. ضيعت المشيتين. طبعا انت كان من حقك ان تقول اقراها متسلسله، لان اكو ربط بين طبعا قصة. بيت وبيت وهي قصة، بس انا اذا اريد احاسبك هسه شنو شغلي؟ على الوزن والقافيه غير؟ اي، هو تبي يسالكم بلكي تقولون لا حتى يطفر. لا، الوزن وزن، يعني ميمر ومجنس، بس الجناس ايضا بشغل، يعني مثل ما تعرف جنابك ويعرفون المشاهدين والشعراء انه الجناسات انواع. بالضبط. الجناس المركب التام والمركب الناقص والمركب اللفظي والجناس. المفرد التام والمركب والمفرد الناقص اكو هنا اشكالات اذا اريد احاسبك عليها. بالضبط استاذ، مثل شنو؟ يعني مثلا سيسنا وهو يريد تمشي براحه، كل ما تصد لي مني تاخذ راحة الراحة، ديرت شلون؟ ديرت وجهها علي ديرة رحة. اذا اكو حرف الالف بالجناس انفقد بهاي، يعني الراحة مو مثل الرحه، من تقول راحة ما راح تعطيني انطباع الرحه. اضطريت ان تلوي عنق الجناس لكي ينسجم مع اللفظ. احسنت. وهذا يسمونه الجناس المفرد التام اللفظي، اللي هو يعطيك انطباع انه تام ولكن هو ليس تام لفظي، وغيره كثير. انا ربما اخذت اكثر وقت من اللجنة. وانا من عادتي اختصر، لذلك اتمنى لك. لا صبر. يعني القصيدة بصراحة بها فكرة جميلة، عالجتها بوحدة موضوع رائعة. شكرا لك استاذ. ضغطت على نفسك هواي رغم الجناسات وكذا، بس وصلت قصة ولا أروع ولا أجمل، وشاعر وموفق يا ربي. شهادة شكرا لك. أستاذ، شكراً. شكرا لك. كنت رائع، أنا شفت مشهد والله، كنت وياك بالهور وبهذا اللي سميته أنت وهويريته. هويريتك، وهذه المتزوجة ووضعك وارتباكك وطلعت متزوجة والمقلب، يعني كنت رائع بالإلقاء مالك. شكرا لك. احنا شفنا القصائد قبل يعني ندخل للمسابقة، وهويريتي رحيم يقول هويتي يابا هويريتي بلا صغير رحيم، قال لا يقصد هويتي. مو هم ذولا رحيم، هم ذولا يعني أهل المنصور. هالشكل. يعني المفروض يحشون بس على المنصور. بيتهم على الشارع. إيه، بيتهم على الشارع. إيه. قصيدة جميلة عجبتني حقيقة، فيها صور جميلة. أنا استمتعت شاكر الحقيقة. حضورك. شكرا لك. شكرا. شكرا عليكم. شكرا لك. شكرا. شكرا لك علي. شكراً. اتمنى لك التوفيق. الله يوفقك. اهلا شاعر. اهلا بك استاذ رحيم. بشر اللجنة. والله الحمد لله اثنوا على القصيدة، بس اكو كانت اشكالات على القصيدة، لان باعتبار وزن ميمر مجنس فكل جناس يعتبر بيت، فالقصيده تعتبر طويلة، لكن هي يعني قانونا هي 10 ابيات يعني. ملاحظة الهويريه بس انا عرفتها وهم ما عرفوها، لان هم من المنصور، انا ابن العمارة، انا ابن المجر ما اعرفها، ليش اول طبوا يقولوا لك ما يعرفها؟ شوف شلون هاي، ايش راح تسمع؟ سمعك لقيت البي دوم يهيم ويبال، قلب بقلب صرنا وبال ويبال، بدربه لو تصير بحور ويبال، ويا نسمات الهوى يسير عليه. الله عليك. مسو شوشة سواد اللي البرعاي اللي أدوء برد الشوف، رعيت أو رعشات وذيب برعاي على طول الدرب ينثر صوبي. كاظم الفريج بالتوفيق. الله يسلمك.